السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نكمل معكم ما بدينا. من طبيعة الحال بديت معكم stock واللي دوبلت معكم stock، وريتكم الطريقة كيفاش اننا نخدموا القب غير بالكابلي بوحديتو. واخا ما كنبغيش نطول في la vidéo بزاف، كل مرة كنبغي نجيب معكم حاجة. دابا غادي نوريكم كيفاش نلصقوا، واخا سبق ليا وتشاركتها معكم فما فيها باس. اللي ما شافش الفيديوهات القدام يشوف هذا الجديد هذا. واخا على بركة الله، هانتوما بنفس الطريقة كنعمر القب ديالي بنفس سميتو، كنحدقو من هنا، ما تنخليش ديك الزيادة وداكشي باش يجيني داكشي مفيني. واخا وتنجيب ال col ديال الجلابه، ها هو عندي هنا خادمه انايا نص طوق. غادي نجيب ال col ومن طبيعة الحال غادي نبدا من الجهة ديال اليسار. اذا غادي نشد الجهة ديال اليسار وغادي نحطها على الوجه ديالها بحال هكا، وكذلك غادي نشد القب وغادي نجيب هاد الجهة هادي، ها هي هانتوما ها هو القب، وغادي نجيب عاوتاني هاد الجهة ديال اليسار من هاد الجهة عاوتاني. تبعوا معايا، راه دابا القب في شكل مضوبل عندي مبطن والبياسه في شكل، فغادي يبان لكم مزيان الصورة. وكما دائما تنقولها لكم، ما تنساوش ديروا اشتراك، ديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وديروا like باش الفيديو يطلع للناس اخرين اللي حتى هما يبغيو يستافدوا منه ان شاء الله. واخا على بركة الله، اول حاجة غادي ندير واحد الكرانه صغيرة هنايا، بسم الله. صافي وتنمشي تنخيط عادي. من بعد ما بعدا كنكون هنا محددة النصف ديال الكول ديال الخلف، هو اللي خصو تجيني معاه هاد الملاقيه ديال القب، ها هي شفتوها ها انتم. صافي وتنشد بحال هكا وتنخدم. ها انتوما شفتوا ملي كنوصل هنا عاوتاني كندير واحد الكرانه صغيرة. صافي تنكمل الخياطة ديالي بحال هكا. وهنا عاوتاني بنفس الطريقة كنجي لهاد الودينات وكنشدهم مع بعضياتهم بحال هكا، وكنتني هادي بحال هكا. يعني هنا هاد البلاصة هي اللي خصها تلاقى ليا مع هنا. فدابا شنو غادي ندير؟ غادي نولي عاوتاني نحدق هاد الكول من الداخل. وفهاد التحداق ردوا البال، نمشيو غير بشوية لحقاش نقدروا ندخلوا نقيسوا الثوب، فحنا كنقطعوا غير شي هذاك الشيء اللي زايد، باش ملي كنجي نتني القب كيجي داكشي هو داك مفيني مزيان. البلايص اللي كنشوفهم ما نحتاجش انني نقطعهم، صافي ما غاديش نقطعهم. قبيلة بديت من اليسار، دابا غادي نبدا من اليمين. غادي ندور الجلابه بحال هكا هانتوما، غادي نطرق باش يجيني القب مفيني مزيان. عاوتاني واحد الكرانه هنا صغيرة، وغادي نمشي فوق هاد الكابلي اللي déjà انا فينيت به القب ديالي هانتوما. هذه خدمتها جلابه بقفطانها. الثوب ولا يتلبس من الفوق. وها هو القب. وهنايا هاد اللودينات غادي نتفيناو باليد. هانتوما صافي، حد هنا غادي تكون الطريقة ديال تلصاق القب ساليناها. تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف بزاف، وكما تنقولها لكم دائما دعموني بالاشتراك، خليو like باش كيوصل la vidéo ناس اخرين. تهلاو فراسكم و bye bye عليكم.